باكستان يا جيوش باكستان هيا لحكم القرآن هيا لحكم القرآن يا أمة الملايين وقوا لنصرة الدين وقوا لنصرة الدين يا أقصى لا ياسين أبشر بالتحرير أبشر بالتحرير أين الفاروق أين صلاح الدين أين خليفة المسلمين أيهون عليكم مصر رسول الله صلى الله عليه وسلم اليهود أشد الناس عداوة للذين آمنوا احتلوا بيت المقدس. Biz Müslümanız, düşüncemiz hüsnü sandırdık, istediğimizle sandırdık. يا أهل الشرطة والإسلام هذا